بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله، الذي سنتطرق فيه إلى كيفية تغيير كلمة المرور لحساب الإيميل. فتابعوا معي الشرح حتى نتعرف على الطريقة السهلة إن شاء الله. ولا تنسوني مشاهدينا الكرام بالاشتراك في القناة ولايك للفيديو وتحفيزنا بتعليق. فتابعوا معي الشرح بعد هذا الفاصل. مرحبا بكم متابعي الكرام من جديد. أول شيء سأقوم بالدخول إلى تطبيق الإيميل. كما تشاهدون سأقوم بالضغط على هذه الثلاث أشرطة الموجودة في الأعلى، ثم سأقوم بالبحث على أيقونة الإعدادات في هذه الواجهة. كما تشاهدون سأقوم بالضغط على الإعدادات. كما تشاهدون هنا سأقوم الاختيار على الحساب الذي أريد تغيير كلمة المرور الخاصة به، ثم سأقوم بالضغط على إدارة حسابك في جوجل. كما تشاهدون هذه الواجهة متابعي الكرام، موجودة هنا الصفحة الرئيسية كما تشاهدون، وموجودة معلومات الشخصية وأيضا البيانات الخصوصية. وما يهمنا نحن هي الأمان. سأقوم بالذهاب إلى كلمة المرور، أقوم بالضغط عليها هكذا كما تشاهدون، وهنا سأنتظر بعض الثواني لكي نتخطى هذه الواجهة. كما تشاهدون، وهنا كما تشاهدون سأقوم بإدخال كلمة المرور القديمة، وهنا وسأقوم بالضغط على التالي. كما تشاهدون عزيزي المتابع، وهنا سأقوم بإدخال كلمة المرور الجديدة وأقوم بإعادتها في الأسفل. وهنا سأقوم بإدخالها كما تشاهدون. سأقوم بكتابة كلمة المرور الخاصة بي، وهنا عندما قمت بإدخالها في الأيقونة الموجودة في الأعلى سأقوم بإعادتها في الأسفل، ثم سأقوم بالضغط على تغيير كلمة المرور. هنا تم تغيير كلمة المرور بنجاح. متابعي الكرام، هنا سأقوم بالضغط على بدء الاستخدام. كما تشاهدون هنا هذا الموضوع سوف نتطرق إليه إثبات الملكية في فيديو آخر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا تنسوا بالاشتراك في القناة ولايك للفيديو. والسلام عليكم.